نريد نسمع قصيدة جديدة للبرنامج ما قاريها بمكان ثاني. علينا تمردوا قد ما كرمناهم. الله. وين نحط ملح ويغزر وياهم. علينا تمردوا قد ما كرمناهم، وين نحط ملح ويغزر وياهم. شافوا روحهم واختلف ملقاهم، يمكن صوشنا هواي احترمناهم. على قد خطواتهم ندعي لهم بالخير، ورفعنا جفوف ايدينا وربك اطاهم. ومن سولفنا بيهم اصبح لهم صيت، لولانا ولا ينجاب طرواهم. اي والله انغلبنا وما عرفنا الزين، ضيعنا بسببهم ناس تسواهم. الله. ايدينا الرايدتنا انمدت لنا هواي، وبسيف الرفض قطعنا يمناهم. عفنا المشترين وبيهم متشلبين، وانتظرونا قالوا وانتظرناهم، ولا كلمة صدق. حظنا احنا هم كذاب، الحظ كلش طلع يتشابه وياهم. الله. الحظ كلش طلع يتشابه وياهم.